Yo سكير، 1 ديسمبر توقيت المحلي، normalement توا التسعة تسعة وربع متاع الصباح. Normalement الكرهبة saturée، معبية فيها كل شيء، matériel ي، دبشي، دبش المرا، دبش الطفل، matériel الطفل، لكن الالعاب نتاعو، ال play والسيديات والفازات هذوكم الكل. باش نعمل بيكم توا دوره خفيفه، نوريكم كيفاش فرغنا الدار ومن بعد نوريكم السيارة وننطلقوا في الرحلة متاعنا. هذايا المول، اكبر مول قدام الدار. هذايا ال vue من البيت متاع الطفل، اسمه نيفي. هذايا البيت متاع الطفل، فارغة، فرش متاعو، فرش بوبلاستين. هذاك البيرو متاعو. لهنا كان حاط الالعاب متاعو والفازات متاعو الجملة، قاعة مريقلة نظيفة. هذايا بيت النوم، كيف كيف فارغة، بيت النوم متاع مولوك. هذايا ال dressing، ال dressing الكل كيف كيف فارغ، سي فيه على عاليه. والزقوت شباب، ومرحبا بكم كالعادة والعوايد، معكم ال top G متاع ال réaction ات جملة، فرينكو يا boy. كوجينة كيف كيف فارغة، ثم قعدوا شوية فازات باش نطيشوهم. لهنا فماش حتى كيس. لهنا كان عندي ماكلة تونسية وفازات توانسة. المارو هذايا زاد كيف كيف فارغ. تعداو للي من بعده، هذوما لازم نهبطهم، نلقى لهم حل في السيارة. هذايا اللي باش نهزو معايا، ساكي، فازاتي. هذايا سنو بورد، وهذايا البيت كيفاش وليت. هذه هي البيت، مازالت لازمها تنظاف، باش يجي شكون ينظف الدار، مانيش باش ننظفوها نحنا. هذايا كل واحدة اللي ورايا كيفاش وليت، كيف كيف تنظاف من بعد، فما شكون باش ينظفها. هذايا الشباك الشهير. اي سيدي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد وان شاء الله الصحة تكون بخير. اكيد ما تنساوش تصليوا على النبي الناس الكل. اخر بلاصة اللي هي بيت البانو، malheureusement ما نجمش نهزها، مانيش عارف علاش، كل ما نبدلوا لها الماء تعملهم على الاخر على الاخر وتمسخ الماء نتاعها. المهم ما نجموش نهزوها خاطر ما فماش بلاصة في السياره، donc في فرصة قادمه. قبل ما نتعداو للسيارة شباب، ما تنساوش دعمكم للفيديو هذايا بال j'aime وال partage وال commentaire واحلى ناس. It is what it is، غربتي الكل موجودة لهنا. هذه هي السيارة، ملغمة معبية، كان يوقفوني دورية يقول لك هذايا انتحاري وماشي باش يحارب وماشي باش يعملهم و bomboclaat. Voilà، معبية راهو، مبلعة من البلايص الكل. ما تغركمش الأناقة والفازيت، عايش متشرد في الغربة حاشاكم. من هنا تبدأ الرحلة متاعنا. حطيت كل شيء، الشلايك متاعي، السبابط متاعي، ال matériel متاعي لهنا. هذايا بربقيول، قسقاتات، هذايا الديكور والجمال جملة. فما برشا فازات غاديك، ما نجمش نحل ال malle على خاطر ال malle مبلع على الاخر على الاخر. كرهبة تحسها طايحة شوية خاطر مرزنة اكيد. فما برشا معون زادة، برشا طناجر، برشا اصحنة، برشا فازات، كيسان، الدنيا جملة. حسيلو نجم نبيع على الماعون هذا كل، بالكرهبة بالماعون بالدنيا جملة، عادي نحصل 40,000 50,000 اورو. الحاجة الباهية انه انا فرحانة على الاخر. علاش؟ على خاطر هذيا النقلة اللي باش نعملها ماهيش نقلة متاع واحد مثلا عنده مشكلة وخارج من البلاد، بالعكس هذيا نقلة متاع واحد c'est bon اكتفى بالبلاد هذيا وبالبرد هذايا وبالطقس هذايا. كيما تراو الطقس لهنا وتراو البلاصة هذيا، تفرج الطقس وتفرج البلاصة، بلاصة تاع عيسى. Donc واحد باش يمشي لبلاصة جديدة وين فما البحر، وين فما السخانة، وين فما الطقس الجميل، وين فما الماكلة الباهية، وين فما الحوت الحوت. او شباب، من غير ما نضيعوا وقت نتعداو توا، نحطوا plein نتاعنا، ناخذوا ال highway نتاع النمسا، l'autoroute. لازمني ناخذ ticket نتاع l'autoroute نتاع النمسا، نشقوا النمسا الكل، ندخلوا للطليان، نوصلوا لل Airbnb. اكيد في اخر الفيديو باش نعطيكم قداش تكلفت كل شيء. دخلت باش نشوف ال highway نتاع النمسا، نلقاها ب 22 اورو، كانت ب 12، donc لازمني نقف في الكيوسك نشوف est-ce que بالرسمي معناها 22 اورو ولا مازالت 12 اورو ولا حتى 15 اورو. Donc في الكيوسك باش ناخذ كل شيء، وكان فما حاجة هكا spéciale هكا ولا هكا اكيد باش نوريها لكم في الفيديو. Sinon ما تنساوش في الكومنتاريات التعاليق المزيانين نتاعكم انتوما والدعم نتاعكم بال j'aime والا ال partage. It is what it is. تعرف اللي البلاد هذيا. حاشاكم وحاشا قدوراتكم، اللي بالرسمي لازم واحد يقطع منها. في الانترنت باش تاخذ ال ticket نتاع ال highway ب 26 اورو، كي تاخوها من الكيوسك ب 12 اورو، سبحان الله. معناه المهم تكلفت البيعة الكل في 100 اورو، معناها 100 اورو، 88 déjà الواحد ال plein وال 12 اورو. نطلع عليكم يا سلوفاكيا. المهمة نتاعنا توا انه نحطوا ال vignette نتاع l'autoroute لهنا باش هاكا الكاميرا تكبتي اللي نحن رانا شارين ال vignette نتاع l'autoroute، امورها 6 زيت. توا نشدوا l'autoroute. Okay، let's go. وقيت واحد يعبي كريشته، ياخو قهوة، دبوزة ماء، ويكمل الرحلة. كل بلاد ورطالها في الكيوسكوات. فما بلاد تقف في الكيوسك متاعها تلقى ماكلة، فما choix تاخذ اللي تحب عليه، وفما بلدان ما تلقى شيء. الله اعلم شنيا باش نلقاو لهنا، ان شاء الله نلقاو حاجة هكايا باهية. Bon، بانيني زاد ينجح، مش خايب البانيني. كان فما بانيني نتصور انا اللغة تمشي 6 زيت 7 دم. Sinon ما فم شيء لهنا كان الغابات، الدنيا معبية بالغابات. بالنسبة للماكلة فما كان هذوما السندويجات هذوما. قلت لكم كل بلاد ورطالها، يعني عاد تدخل البلاد تلقى choix، تلقى برشا حاجات تنجم تختار تاكل لين تشبع. ولهنا خويا وشنو فهم مكثريته الكل بالحلوف apparemment. فما اللي مغادي على اليسار جملة ذاك apparemment دجاج. Sinon والمرة ذي تعيط برشا، قلبتهم لي، تعيط برشا. نتصور ناخو حيد اما كرواسون زاد كيف كيف بالحلوف، هذاك ال ham نتاع الحلوف. لازمني وحيد chicken، انا لازمني وحيد chicken اوي. برجولية قلبي كيسح، non، اخترت اني نمشي لبلاصة اخرى. برجولية نمشي ناكل في بلاصة اخرى ولا نقف في بلاصة اخرى وناكل حاجة حلال وحاجة بنينة، حاجة بالرسمي نبدا انا راضي عليها، خير من اللي ناخذ نتاع راس لمبوت هذايا. برجولية ما فهمتش انا، فما كيوسكوات في l'autoroute ما تلقى عندهم شيء، شيء حشم الحقيقة نتاع رب. بالرسمي الكيوسك اللي دخلت له توا احرف على الاخر جراير. الكيوسك اللي دخلت له انا توا غلطت في الدورة وراجع، عبارة راجع انا توا في بلاصة معناها ما نمشي نكمل الثنية نتاعي القدام، عبارة راجع، معناها لازمني نعمل demi-tour ونكمل الثنية نتاعي. لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله. 4 كيلو متر و600 باش نعمل demi-tour نرجع للثنيه الصحيحه. كيوسك ما فيش مع décision خايبه. شفتك الديسيزيونات كي نبدا نحكي لكم على واحد ياخذ décision خايبة في حياته عندها ما نعرفش outcome يختلف على اللي هو حاجته به. هذه هي ال décision، خذيتها، دخلت الكيوسك طلع ما في حد شيء، خارج منه ساعة الدورة اللي باش تعملها باش تخرج من الكيوسك وترجع على l'autoroute. Stay positive شباب، stay positive. اكثر بلاصة نكره فيها السياقه هي النمس، surtout Vienne، surtout Vienne. يدي راهو تلقاهم 5 و6 و7 كياسات بجنب بعضهم، وراهو في ال navigation تعكش تعكش، راهو انا هو الكياس، ومن بعد تحس روحك اللي انت في الكياس الصحيح، لكن فجاة و malheureusement انت في الكياس الغلط كيما تاو. لكن هاو فما ماكدونالد، لكن لا ما حاجتيش، ما نحبش ناكل ماكدونالد. المقاطعة شباب، المقاطعة شباب. Normalement مريقلين، normalement مريقلين. Okay، مريقلين. هذه هي الدورة اللي على اليسار apparemment. Okay، تكلمي يا navigation، تكلمي، قولي حاجه، ندوروا على اليسار. Now turn left and continue to follow A2. صحيت، مستانس بتونس انا وسلوفاكيا، رسمنا تقاطع صغير هكا والسلام عليكم، زوز كياسات وهذاك هو ال max متاعنا. فيينا معلم، فيينا معلم، 5 ولا 6 كياسات بجنب بعضهم، علاش؟ واخيرا بعد عناء طويل نلقاو خويا بلاصة كبيرة نجمو ناكلو فيها. Bon، فما برجر كينغ غاديكا، اما فما زادا marché، marché هذاك نجم نمشي غاديكا نشوف شنو عندهم وناكل حاجة غاديكا. لكن قبل هذا الكل نحب نوريكم ال vue، ال Alpes، جبال ال Alpes يا boy. نوريكم جبال ال Alpes ونطير الدرون من هنا، وان شاء الله تكون حاجة مزيانه على الاخر. هذه التكسيله متاع 4 سوايع سياقه ولا 3 سوايع واش. المهم شباب، هذايا اللي ورايا ال Alpes، جبال ال Alpes كلها من هنا ورايا. ما كمش تشوفوا على خاطر احنا جينا توا في بلاصة هكايا هابطة شويه، donc باش نحاول اني نطير الدرون ونوريكم جبال ال Alpes. ان شاء الله يكون عجبكم التصوير متاع ال drone. l'Alpes صح حاجة كاسحه على الاخر على الاخر على الاخر. مكثريه العباد في اوروبا يمشيوا غاديك يعديوا الشتوية متاعهم. احنا مثلا في سلوفاكيا فما حاجة اسمها هاي تاترا بازرة، فما شكون يعرفها، لكن مكثريه العباد من التشيك، من المانيا، من المهم. توا خويا ندخلوا لل marché هذايا نشوفوا شنيا عندهم، وان شاء الله نلقاو حاجة تعجب. تصور فما باز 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 راه فما حاجة تعجب. لهنا فما buffet apparemment، تهز اللي تحب عليه، لكن ماهوش وقت نتاع بوفيه ما نكذبش عليكم. ها هو لهنا فما تعبي البطاطا مثلا. لهنا المشكلة اللي انا نحب ناخذ ساندويتش، نحب ناخذ ساندويتش، ما نحبش نكسر راسي ونختار والفازات هذوكم الكل، اما apparemment مجبور عليا اني نعبي صحين ونمشي نرم. لقينا حل باش يعملوا لي casse-croûte. Okay. I think this one. Oh yeah. باش نحطوا فيه طماطم، بابريكا، فقوس. بعد لازمنا ناخذوا دبوزة ماء، دبيبيزة ماء، وناخذوا حاجة كي الاثنية، حاجة حلوة. Yeah. I know, yeah. Can be. Thank you. باهية برجولية البلاصة لهنا. حلوة البلاصة. فما اوتيل لهنا، اوتيل ايبيس موجود ظهري لهنا فوق على اليسار، وكان الحرفاء يهبطوا ياكلوا لهنا، apparemment عندهم فطور ولا مش عارف انا شنو. شوف المنظر، واو، تفرج المنظر يا معلم. اوه يا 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 يا، شوف البحيرة انت لهنا، البحيرة ذي اللي قبلك كنا نصوروا فيها بالدرون. فرج البحيرة هاي لهنا باينة. ربي ينوب عليكم زاد انتوما وتجيو لل Alpes، expérience مزيانة على الاخر على الاخر بالرسمي. انا واحد من الناس ما مشيتش، اما مشيت راني للتترا، اما ننصحكم زاد expérience حلوة على الاخر على الاخر. Normalement حضر الساندويتش نتاعنا، نمشيو نخلصوا. Ciao bello, ciao bella, benvenuti in Italia! Italia! Pasta, pizza, macaroni, spaghetti! Mamma mia, guarda la montagna! Che bello montagna! ما شاء الله، سبحان الله. تفرج لي اخر من غادي، تفرج لي اخر من غادي. Ma quel cosa! Ma quel cosa! حاسيلو شباب، مازلنا كي دخلنا الايطاليا، توا باش نتعداو لل vignette متاع الواحد متاع l'autoroute. Guarda كيفاش تصير العملية، guarda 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 guarda، vieni vieni، guarda، pizza، macaroni، spaghetti، bolognese، quattro formaggi، tutto bene. تاخد ticket متاعك وتتعدى، ومن بعد كي تجي خارج من l'autoroute تخلص l'autoroute متاعك صديقي. تفرج سبحان الله، ملا جبولات. وصلنا لفيرونا، باش نتعداو توا على ال péage، نخلصوا l'autoroute متاعنا، ومن بعد ننطلقوا لل Airbnb متاعنا اللي موجودة في جايدا Lake، جايدا ولا جايدا Lake. ترى خلينا نشوفوا قد ايه باش تكلف لنا هذيا. Introdurre il denaro o la tessera. Geld oder Karte ein. ايه كارتا، وين نخلص بالكارتا؟ 28 اورو يا معلم، 28 اورو هذايا normalement نتاع 10 اوروات، ما فهمتش علاش 28 اورو. برجولية برشا 28 اورو يا طليان، يا ايطاليا 28 اورو برجولية برشا. راه شنيا تي فيرونا، راهي تي فيرونا. Bref كيما وعدتكم باش نعطيكم كل شيء par détail. Plein 88، vignette نتاع النمسا ب 12 اورو، وزيدهم 28، 130. 130 بالنسبة لليوم، 135، 140، 140 معك شوية مصروف الزايد هذاك او ساندويتش او 100 او كذا، 140 بالنسبة لليوم. غدوة نتصور كيف كيف، غدوة نتصور كيف كيف 130، 120. غدوة مازالوا 6 دقائق ونوصل لل Airbnb ونعمل لكم هكايا ضربه 360 لل Airbnb. نتصور حاجة باهيه وان شاء الله تكون حاجة باهيه. ال Airbnb تكلفت ب 52 اورو، معاه ال taxe 3 اوروات ونص. normalement هذه البلاصه، لكن ما نعرفش شنو هي الدار بالضبط. مازالت apparemment هذه هي الدار، وظهر لي فما parking لهنا. نمشي نجس النبض. حاسيلو باش توصل الدار متاع السيد هذا، على خاطر طلع يسكن الفوق، يحب لك معلم رحلة، لازمك تهبط اللوطة. وهذا هو l'appartement. حاولين نسكر الباب لحظة. هذا فرانكو in the house بعد 10 سوايع، 10 سوايع سياقة. سامحوني ما كنتش نخزر جملة. فما تلفزة صغيرة كيما تراو. هذا هو الفرش، فرش اللي هو صالة يتسكر ويتحل. عندك غاديك climatiseur، اما هو حاطه في ال mode تاع الشوفاج. نتصور فما كوجينة لهنا. OK، هذه هي الكوجينة وبيت البان وال toilette. Where you at؟ وينو الضوء؟ وينو الضوء؟ الضوء وينو؟ هم ما عندهمش ضوء يعني. اخي في الطليان وين تشعلوا الضوء ولا وين تحطوا الضوء نتاع بيت البان؟ شباب، apparemment ما فماش ضوء، يا ما فماش ضوء يا انا. ها هو الضوء، شوف الضوء وين، شوف الضوء ورا ال micro-ondes. لازمك تبعد ال micro-ondes هكايا باش تنجم تشعل الضوء نتاعك. المهم هذه هي بيت البانو، هذه الدوش، فما غسالة، ال bidet موجود، تواليت. احلى ناس في الكياس، احلى ناس في الكياس. عندهم هذايا كيما نحن في تونس، في سلوفاكيا ما فماش منه هذا. في سلوفاكيا تخدم الماء سخون direct يمشي لك ماء سخون. كان لهنا حتى في مالطا زاد كيف كيف عندهم هذاك، هاكا نهار كامل يخليوه هذاك يسخن ومن بعد تنجم تدوش على روحك. sinon شباب، شقالكم في البيت؟ باهي البيت، 52 اورو. نتصور انا ورثت على الاخر، ورثت على الاخر. غيري ما لقاهاش، غيري في الطليان يبات في الشارع. ربي ينعم عليكم الناس الكل وربي يدفيكم في البرد هذا، خاطر بالرسمي البرة باردة على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر. توا نمشي نشوف كيفاش نكمندي ماكله، ناكل، نقوي روحي بالقدا بالقدا، ناخذ ساعة وقتي وناخذ هكايا نشرب عرقي وكذا باش اني نختار ماكله نجم ناكلها، مش كيما اليوم ساندويتش برجولية عمل لي الجاي. ومن بعد نمشي نرقد لهنا ونفيق 7 8 متاع الصباح وعندنا حلقة جديده. sinon سلام عليكم. صباح خير، buongiorno. باش نكونوا واضحين، هذه ابرد ليلة نعديها في 2025. الشوفاج ما فماش، فما ال climatiseur هذاك فيه الشوفاج اما ما يخدمش معلم. 32 حطيت degrés شوي. صاحبي البارح راقد بدبشي، بالرسمي نحكي معاكم، راقد بدبشي، راقد بك الجاكيت هذيك الكحلة والبيضة، راقد بالسروال، راقد بالدنيا جملة، حتى من الصباط ما نحيتوش البارح.